السلام عليكم. EP جديد، ثقافة جديده. Le garam masala هذا بني عم الكوري فهمتو؟ واش معناتها garam masala؟ Garam معناتها سخون بالهنديه، صح؟ Masala خلطه، يتقولها خلطه سخونه. وعلاش يتقولها خلطه سخونه؟ كاين بزاف ما يعرفوش هاد العفسه. ال garam masala، les épices تاعو يتحطوا في ال four avec une certaine température، ماشي كيفاش نقولها torréfié، ماشي torréfié كيما القهوه، لا، هذا حاجة اخرى. هذا يتحط في ال four، les épices تاعو يتنطابوا في ال four، فهمتوا؟ يطابوا مده spéciale. الحمد لله، هذا سو باش ما دخلناش، كاين بدا يسقسيك كيفاش شحال يطيب في ال four وكذا. حنا شغل secret fabrication، الحمد لله، شغل مع الوقت تعلمنا كيفاش شحال يقعد في ال four يطيب باش يمد هذيك واحد l'arôme spécial ديالو، ماشي كيما الكوري، ماشي كيما الطوندوري، ماشي كيما تيكا ماسالا، صح؟ هذا في الهند في 90% تاع المأكولات يدخل فيهم ال garam masala، والمأكولات المعروفة كاع هي butter chicken. كاش اللي ما يعرفهاش؟ كاين بزاف، surtout هنا في الجزائر تعلموها بزاف، يتنطب بال garam masala. Butter chicken هي الحليب الزبدة بالدجاج، يدخل فيها البصل وال noix de cajou والطوماطيش، يترحاو كاع وتزيد لهم الزبدة وال garam masala ولا la crème fraîche وتتحط الدجاج تكون طيبته من قبل. هذه c'est une recette ان شاء الله من بعد نديروها. وثاني يطيبوه في العدس، هذاك العدس يجي top، يجي حاجة fort. هذا garam masala في العدس، العدس تاعنا ما نقولوا شوربة عدس، وما عندهم ثاني العدس تاعهم في الهند يطيبوا به. هذا هو garam masala. كيما العادة تلقاوه متوفر في جميع المحلات تاعنا، اللي خصو ولا يروح le lien تاعنا. التوسط كاين في المحلات وكاين في التوصيل ان شاء الله. مرحبا بكم.